ايش قد اخذ ابو المولده؟ بعدنا هو على اساس اليوم هو احنا يوم 4 قالوا 20. 20؟ 20. جيد. الحجية ام الايتام اللي قالت قبل شوية، ماما اقدر احكي وياك؟ لا تاخذها هي، لا تطلع وجهها. ما مرحبا امي، شلونك امه؟ الله يوفقك. ايش قد اخذوا منكم الامبير؟ والله يريده ب20 وما سحبت، ما عندي. ما سحبتي؟ ما عندك؟ لا، هاي ظل ما قاعدين. لا حول الله. هي شهداء ابو تشير مو؟ اي. جيد. هسه راح يعتقلوا لابو المولد واليوم يشغل على 12. والله وعدي. تمام؟ وهسه بس خذوا لي عنوانها. امير، اخذ عنوانها حتى ان هسه احنا نتكفل قضية المولد. وهاي كل من مولده، هاي واحد وهاي واحد. هسه كلهم هم كلهم ينفذون القانون 112,000، غير 12,000 يعتقل. يلا. مرحبا، شلونك؟ شلون احوالك؟ جمعتوا مولدات لو بعد؟ لا، جمعنا. على ايش قد؟ على 20. شو وقت جمعتوا؟